السلام عليكم ورحمة الله، معكم حمزة. والله غير عجبتني الفكرة هذه اللي راهم دايرينها. L'éclairage هذا راهم خادمينه style خيمة. والله غير فكرة بزاف شابة مع الحوانت اللي هنايا. تقريبا l'éclairage راهو في الطريق complet، ثم راهو كل rond-point راهو فيه هذا style تاع هذا الضوء. والله غير فكرة بزاف مليحة.